فوالا كملت الدوره ما هواياش ناشي هادي كمل لا ديزيرسيون ناس لا ديزيرسيون ارجو ساكي سي لا سويت دو لا ديرنيير ايماج دونك دو فيديو مدنيت كوندامني بور دوبل بان ستادير ديزيرتور ديزيرتور حكمني 5 سنين لافير ماكيا حكمني 15 سنة 15 الولدة وديها قد نفرني نضرب هوكا الولدة وديها الولدة وديها من يروح كخاطر ساعي غير يصرد عند السواق Alors, l'année, c'est... J'ai dit Nijigar. L'année, c'est 57. 58. Ah ouais. Eh, à la mi décembre, après, elle a mis à la justice. 58. D'accord. Eh? Mais que ça donne le tribunal? Mais ça donne le tribunal, dans l'année, à Marseille, داخل ديزارسيون. اها. ابري داخل فير الماكي. اها. داير لافوكا ينوض ولده وديه. اها. مش نبوش معاه وديه قلنا نفلل لافوكا. ماشي نسمر؟ نعم. ماشي نسمر.